شو جابوا هلا هذا اليوزباشي؟ ايوه هيك لكان يا حضرة اليوزباشي، انت وبنت الشاويش عاملين لي فيها عاشق ومعشوق. ايه واقف عندهم شايفه. ايوه مرحبا حضرتك. لا يوفقك يخرب بيتك، لك شبك شو صاير معك رايح جاي؟ خربطنا خربطنا حضرة الشاويش، بدنا بزقاق غير زقاق بيتنا. قلت لك من الاول يا شربان يا نعسان. لا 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 صحيان ومخي مفتح على الاخر، بس خربطنا وجل من لا يخربط. أيوة. بعدين إن بعض الظن اسم سيدو. اسم؟ اسم منك واقف ومخربط، روح على بيتك وحط راسك ونام، يلا. بأمرك حضرة الشاويش. هيك هيك ما في على البيت ها؟ لا ما في ما في خلاص أودعناك. يخرب بيته. لك يخرب بيته على هالزكو، اكيد هذا يا شربان يا نعسان، لك ما راح على بيته، دخل بسقاق ثاني. واقف عنده شايفه.